السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم، ألف مرحبا في هذا الفيديو هذا جديد اللي غادي نحطو فيكم العروض ديال شهر 4 نهار 29 شهر 4 نهار 29 2026. شنو عندنا؟ عندنا اليوم واحد العرض، بغينا شي وحده اللي تخدم في محمدية، تخدم ménage ودير la cuisine، تكون كتبات ménage cuisine appartement. كاين راجل هو وربعه ديال الوليدات، اربعة ديال الوليدات كبار، ماشي كبار بزاف ولكن متوسطين، يعني اكبر بنت عندها 17 عام والاخرين غادي 17، 13، 12، والصغيرة فيهم راه عندها 5 سنين. اللي هي واجدة وبغات تخدم في هذا العرض هذا تخلينا message في الواتساب. نعطيكم النمرة ديال الواتساب: 06، قيدوا قيدوا، 06 40 75 55 39. نزيدكم عرض اخر، بغينا سي سيده اللي تخدم في Tanger، تخدم ménage، تكون polyvalente، دير ménage و cuisine. عاوتاني عندنا في كازا ménage cuisine، كلشي عندنا فيه ménage cuisine بالمبيت. فاي وحده بغات تخدم بالمبيت ménage cuisine راه كاين عندنا كازا وعندنا سميتو، عندنا كازا وعندنا عاوتاني Tanger وعندنا محمديه. هادشي اللي كاين. وبغينا شي وحده تخدم في l'esthétique، اللي كدير l'esthétique، اللي كتخدم في الصالونات وكدير l'épilation، كتصاوب الضفران، كتصاوب الوجه وداكشي، تواصل معنا، راه كاين عرض في طنجه. تخدم في صالون ب 3500 درهم حتى 4000 درهم في الشهر. اللي واجدة وبغات تخدم تخلينا message في الواتساب وشكرا لكم. ها النمرة ديال الواتساب نعطيها لكم، قيدوا قيدوا في ورقه. اللي دير pause لهذا الفيديو ده وقيدي في ورقة وما تتصليش، خلينا غير message في واتساب وما تتصلوش باش نقدر نجاوب كلشي. 06 40 75 55 39. وحد سعيد للجميع، تبارك الله عليكم الخوت والله يسهل الجميع. ما كرهش كلشي يخدم، كاع اللي تفرج في هذا الفيديو ده ما كرهش كلهم، ربي يسهل عليهم.